السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم une autre fois في la chaîne de YouTube نتاعكم Electra. Donc اليوم راح نشوفوا un nouveau élément ou la composant. Je pense la plupart de vous ما يعرفوش parce que il est un peu inconnu, mais la base تاع le principe ولا la base تاع fonctionnement تاعها سايله كيما les autres composants. يعني حتى هو يا اما يكون bidirectionnel يا اما يكون commandé، يعني سايله كيما الاخرين. Bidirectionnel, donc bien sûr bidirectionnel, le courant passe dans les deux sens, donc le courant passe de là à A1 vers A2, de A2 vers A1, ok, c'est ça le bidirectionnel. معروف على أنه commandé à la fermeture, donc seulement commandé à la fermeture. يعني باش نبغيه يكون fermé ولا باش يروح لي à l'état passante لقلي زفت له un petit commande. Mais à l'ouverture non, l'ouverture sera spontanée, sera normale. يعني كي يكمل خدمته ينحل ويولي un interrupteur ouvert ونروحو bien sûr vers quoi, vers l'état bloqué. باش تعقلوا على الترياك الشكل نتاعه كيفاش داير. دونك هذا هو الشيما ولا السيمبل ولا لا بريزونطاسيون دو ترياك. دونك باش تعرفوه كيفاش داير c'est l'équivalent de deux thyristors montés tête bêche et commandés par une seule gâchette. يعني باش نتفكر باللي لو ترياك كيفاش مصنوع اللي نفكر نرسم زوج تاع لي تيريستور. دونك تيريستور يشوف للتحت تيريستور يشوف للفوق، وهذه اللي معناها مونتي تيت باش، يعني لا تيت هذا نتاعه فوقا ولا تيت هذا نتاعه تحتانيه وكوموندي باغ اون سول غاشيت. يعني ماشي تيريستور هذا نرسم له غاشيت نتاعه ونرسم هذا الغاشيت نتاعه، نو نرسم وي دو تيريستور اون تيت باش مي لا كوموند سرا باغ اون سول غاشيت. درنا A1 و A2 علاش ما يا با ان نود اي كاتود. هنا عندنا A1 اي A2 سي سالمون باسكو هاد لا تيت نتاعها هنايا صايلها كي الأ هذه هنايا. دونك سي شفنا هنايا سي A سي لا نود، اي سي شفنا هنايا سي لا نود. دونك قلنا A1 اي A2. هذه على واش رسمنا A1 اي A2. دونك كيما قلنا دائما كي تبغي تروح لو برينسيپ دو فونكسيونمون نسى لو سيمبول باش تسهل على روحك، نسى لو سيمبول كي داير شكله هيتو سالمون روح وتفكر باللي كاع لي كومبوزون دو الالكترونيك هما دي انتربتور. يعني تما كاينه باش تعرف متى يكون à l'état fermé et à l'état ouvert. دونك نروحوا لو برينسيپ دو فونكسيونمون وين راح نشوفوا الاون والاوف. دونك ما كتبتش ليتا باسونت اي ليتا بلوكي باش تتوالفوا الاون والاوف، باسكو كي غادي تروح تشري ان كومبوزون ديليكترونيك ولا غادي كي تدخلوا لي سال دو تي بي ما غاديش تلقاوش مكتوب ليتا باسونت ولا ليتا بلوكي، تلقاو غير اون و اوف. دونك اون سي ليتا باسونت et off c'est l'état bloqué. Donc pour commander le triac, un courant doit passer par la gâchette, une impulsion pour des valeurs positives ou négatives. يقولنا c'est bidirectionnel، يا اما يتسماني لي كورون يكونوا باسي دو بوزيتيف ولا دو نيجاتيف. ياك هذه قلنا عليه معروف عليه. باش نردوه à l'état passante on le commande parce que قلنا commander à la fermeture. باش نكوموندوه بلا غاشيت عن طريق واش؟ عن طريق une impulsion de courant ولا une valeur de courant نمروها من هنايا باس كوم سا. يعني مثلا نمروها فكي تفوت يولي عندنا ان interrupteur fermé. دونك راني في l'état passante. si بغيت نروح à l'état bloqué, donc une fois amorcé il reste passant. pour le démorcer il faut annuler le courant à node 1 à node 2. انا كان عندي هنايا ان كورون، دونك راه صايره عندي هنايا ان بتي كورون اللي راه يفوت. تخيلوا معايا هنايا ها هو ان كورون صاير يفوت لي وراه عندي ليتا باسونت. راني باغي نحبس هاد ليتا باسونت، راني باغي نروح ليتا بلوكي. واش ندير؟ نانولي هاد لو كورون صاي ما نوليش ندير له لامبولسيون دو كورون هنايا فيتحول لي ديريكتومون ان انتربتور اوفير ويولي فيغ ليتا بلوكي اللي هي ليتا اوف. دونك في لو ترياك بما انه جديد ان اليمون جديد بغيتكم تشوفوا لا كاركتيرستيك كورون طونسيون وكيما العاده
لا كاركتيرستيك طونسيون كورون ولا كورون طونسيون غير كيف يعني ماشي ما كاينش اختلاف. هاد لا كاركتيرستيك سي بيان دو لا كونيتر. علاه؟ باسكو بها تتعرف على لو فينومين اللي صرا داخل في هاد الكومبوزون كيفاش يمشي، تتعلم وتتعرف على كيما نقولوا حنايا لا بارتي لانتيريور تاع هاد لو كومبوزون. ما غاديش تهم بزاف ناس، مي الناس اللي راهم باغيين يروحوا فيغ لو ريشيرش راح تهمهم هاد لا بارتي. دونك كيما كاع لي الغاز تاع لي كومبوزون عندنا الاون والاوف. دونك ومين تيكون عندنا اون قلنا مين يكون عندنا ان كورون في لاكاشيت، يعني قلنا مين يكون عندنا كورون بوزيتيف ولا كورون نيجاتيف. دونك ها هي مين كان عندنا كورون بوزيتيف كانت عندنا اون ديريكت اللي هي باسكو بوزيتيف. من يكون عندنا ان كورون نيجاتيف تكون عندي اون انفيرس. كي يكون عندي ان كورون راني في ليطا باسونت، بصح من يكون عندي ان طونسيون راني في ليطا بلوكي ياك، باسكو انتربتور اوفر يعني كاينه ان طونسيون. فها هي هنايا ان طونسيون راهي رايحه بوزيتيف دونك اوف ديريكت، ان طونسيون رايحه النيجاتيف دونك عندي اون ايطا بلوكي انفيرس. هذه هي عندي تانيك واحد لي فالور واحد اخرين اللي يسموهم دي فالور ماكسيموم، يعني كيما كورون ديريكت او انفيرس ماكسيموم ادميسيبل. ها هو لو كورون ديريكت ماكسيمال وهذا لو كورون انفيرس ماكسيمال. عندي aussi la tension maximum direct répétitif، عندي la tension maximum inverse répétitif. ها هي la tension maximum répétitif direct وهي la tension répétitif inverse maximum. يعني كي نفوتها صاير راني دخلت في ليطا دو لامورساج اللي قلنا هي شويه سي ان فينومين اللي هو فيه لوندوماجمون ولا يتخسر ولا سايولينا اون با اون سيكوريتي الكومبوزون تاعنا. وبوسيبل في هاد المرحله ينحرق لنا ولا يصرى لنا كالكو شوز للسيركوي تاعنا اللي رانا نخدمو بيه. دونك وصلنا للديرنيير ايتاب مع هاد لو ترياك. ان شاء الله يكون يعجبكم هاد لو كومبوزون. ما راحش تشوفوه بزاف مي سي بيان دو كونيتر الماكسيموم تاع لي زيليمون تاعنا. ان شاء الله نشوفكم في ان اوتر فيديو، ومن هذاك الوقت تكونوا بسلامه. وميرسي توجور بور لي كومونتير و لي ميساج تاعكم. لا راكم باغيين تشوفوا لي كور هادو اون بي دي اف تقدروا تلقاوهم في لاباج فيسبوك ولا ترسلوا لي ولا تخلوا لي ان كومونتير ولا ترسلوا لي اون بواط ايميل اللي تعرفوها وانا راح نرسلهم لكم. سينو راح نتلاقاو في نوتر فيديو مع نوتر نوفو كومبوزون، وان شاء الله تكونوا ملاح داك الوقت. سلام.